We're having everyone write out a job description. That way management can assess who's valuable and who's expendable. My parents are trying to take an active interest in me. Why can't they just have their own lives? Look at us. We're just like everyone else. We've bought into the same ridiculous delusion. This idea that you have to settle down, resign from life. We've got orders to cross here. That is the German front line. If we're not clever about this, no one will get to your brother. مسرحي عريق جاب أوسكارز في أول تجربة سينمائية يخوضها، ومن بعدها لعب في جانرز مختلفة وأثبت نفسه في كل منها. نعم، اليوم هي جمجمة الإنجليزي سام مانديز. السير سامويل ألكسندر مانديز ولد عام 1965 في بيركشير إنجلند من عائلة مليانة كتاب ومؤلفين. ابن لبروفيسور جامعي ومؤلفة روايات أطفال. تطلقوا وهو في عمر صغير، لكن اهتمت والدته بتعليمه جدا وانتقلت للعمل في أوكسفورد وأخذته معاها عشان يكمل دراسته الثانوية في أرقى المدارس مع علية القوم. ورغم أنه أبدى اهتمام بالدراما والسينما خصوصا من عمر صغير، إلى أنه دراستها في إنجلترا في هذاك الوقت كان بوصفه مستحيل. Being at Cambridge University and becoming a film director seemed impossible because there was no training to be a film director. There were very few examples of people who'd gone on to do it. And all the people that I loved, the English filmmakers that I loved, they'd all gone off to Hollywood, Hitchcock, Lean. وعلى الرغم من ذلك الرجل حاول وقدم في الجامعة الوحيدة اللي كانت تدرس فيلم في إنجلترا في هذاك الوقت، جامعة وورويك، لكنه ما انقبل. وانتهى به الحال لدراسة الأدب الإنجليزي في جامعة كامبريدج المرموقة. وفي كامبريدج انضم مانديز لنادي المارلو سوسايتي، نادي مسرحي عريق في جامعة كامبريدج، وهناك بدأ يخرج ويعيد إنتاج مسرحيات كلاسيكية مختلفة ويتعرض للسينما من وقت لآخر ويمارس رياضته المفضلة الكريكت. So for me, what theatre taught me, and where the two have great similarities, is that what you're doing is you're communicating to a group of people in a dark room. بعد تخرجه بمرتبة الشرف عام 1987 بدأ مانديز مسيرة طويلة في بيوت الإنتاج المسرحي في بريطانيا. 15 سنة. أحتاج فيديو آخر غير هذا عشان استعرض لك مسيرة كفاحه من خريج كامبريدج المبتدئ إلى مخرج مسرحي عالمي تجذب أعماله متذوقي المسرح من كل مكان. حقق فيها جوائز مرموقة في عالم المسرح زي الأوليفيير أووردز والتوني أووردز على مسرحيات ضخمة زي أوليفر، كاباريه وذا بلو روم. كاباريه على وجه التحديد هي مسرحية كلاسيكية شهيرة أعاد إنتاجها سام مانديز بممثلين جدد وأغاني رهيبة ملحمية. لقيتها على يوتيوب وشغلتها من باب الفضول، ما لقيت نفسي إلا مكملها إلى كلمة النهاية. حقيقي تحفة مسرحية، حترك لك رابطها تحت في الوصف لو مهتم. Willkommen, bienvenue, welcome. Fremder, étranger, stranger. Glücklich zu sehen, je suis enchanté. Happy to see you. Bleibe, reste, stay. بس خلينا الآن من سنينه المسرحية وتعال معايا 1999، السنة اللي يقرأ فيها ستيفن سبيلبرغ نص للكاتب آلان بول، ويروح لدريم ووركس ويقول لهم لازم تنتجوا الفيلم هذا بدون ما تغيروا ولا كلمة. تبغوا مخرج؟ أعرف لكم واحد إنجليزي يسوي مسرحيات رهيب. وفعلا يكلم سبيلبرغ مانديز يقرأ النص يعجبه، يجي لأمريكا عشان يعطينا أول أفلامه وتحفته الخالدة أمريكان بيوتي. لكن قبل ما نتكلم عنه ونستعرض باقي أفلام مانديز لازم نجاوب على السؤال الكوني. Meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, Ladies and Gentlemen, the cosmic question. لا
لا يمكن حصر سام مانديز على جانرا معينة، من الدارك كوميدي في أمريكان بيوتي لعلاقة أب وابنه في عالم عصابات رود تو بريديشن لعلاقة زوجية متدمرة في ريفولوشنري رود، باستثناء فيلمين بوند كل أفلامه مختلفة وما يحب يكون له لون معين أو ستايل ينعرف فيه، وأقتبس منه على لسانه. لما تقول لي عن فيلم إنه لينشيان أفهم، لما تقول لي عنه كيوبريكن برضو أعرف أنت قاعد توصف إيش. بالنسبة لسام مانديز هو ما يبغى إنك تطلق على أي شيء اسم مانديزيان. This isn't life. This is just stuff. And it's become more important to you than living. واقعي جدا، قصصه موجودة في كل مكان حوالينا باستثناء فيلمين بوند. هو جدا متزن، يستعرض قصصه ببطء ونعيش فيها مع آركس شخصيات مدروسة. أثر خبرته المسرحية واضح جدا في تركيزه على تطور الشخصيات، دائما يطلب جلسات ريهيرسلز طويلة قبل ما يبدأ يصور أفلامه، ودائما يحاول انه يصور مشاهد أفلامه بترتيب ظهورها في السكريبت وعلى الشاشة عشان يساعد ممثليه لتقمص الأدوار وعيش القصة. To be paid to do what you love. Isn't that the dream? باستثناء 1917 مانديز لا يكتب أفلامه بنفسه، دائما ما يعتمد على كتب سابقة أو فرق كتاب. يتعامل مع دي بيز معينين ويعطيهم حريتهم زي كونراد هول وروجر ديكنز، عشان كذا تلاحظ انه اسلوبه البصري غير محدد وبسيط لكنه جمالي جدا. دائما في فريمات رهيبة في كل أفلامه، يعامل الست فيها كأنه يعامل مسرح فعلا، ويعمل بلوكينج خرافي يخلي الصورة تتكلم قبل الحوار. وفي 7 من ال8 أعمال اللي قدمها دائما سترافقك موسيقى العريق توماس نيومان وتقربك لعوالم مانديز. Today I quit my job and then I blackmailed my boss for almost $60,000 past the asparagus. Your dad's actually kind of cute. I think he and your mother have not slept together in a long time. Shut up! You think you're the only one who's frustrated. I'm not? Well then, come on, baby, I'm ready. كيفن سبيسي في دور 40 يعيش أزمة منتصف عمر ويتخرفن عند صاحبة بنته اللي تعيش أزمة مراهقة في عائلة مفككة، الجمال الأمريكي. اسم مثير جدا يختاره مانديز عشان يورينا قصة مليانة قبح واستغلال وحرمان جنسي، لكنها في نفس الوقت قوية جدا، حقيقية معبرة يتساءل فيها مانديز عن معاني الجمال. كتابة خرافية وسينماتوغرافي مذهل واستخدام رائع للموسيقى ناسب القصة. أمريكان بيوتي ترشح ل8 أوسكارز، فاز منهم ب5، كان منهم أوسكار مانديز الوحيد على الإخراج. The Oscar goes to Sam Mendes for American Beauty. This is the first Oscar nomination for British theatre director Sam Mendes. American Beauty is his film directorial debut. انت مستوعب انه فيلمك الروائي الطويل الاول تشيل فيه 5 أوسكارز وواحدة منها على الإخراج؟ ترى ابدا ما هي سهلة. لكن بغض النظر عن الجوائز، أمريكان بيوتي فعلا فيلم قوي بأداءات جبارة. يكفيك كيفن سبيسي اللي سلطن واتقن واستحق أوسكار الليدنج رول على دوره في أمريكان بيوتي. What the hell are you thinking? He saw everything. Can he keep a secret? He's my son. A man of honor always keeps his word. طريق سفر طويل محفوف بالمخاطر لأب وابنه في محاولاتهم للهرب من العصابة اللي ينتموا لها بعد ما شهد الابن عملية قتل ما كان المفروض يشهدها. الفيلم كقصة جيد، بس كسينماتوغرافي مجنون، وعندك طاقم تمثيل يخوف. توم هانكس في دور رجل عصابة، عمرك ما حتشوف توم هانكس في دور زي كذا في أي فيلم ثاني. بول نيومان في آخر دور لو قبل ما يتوفى. دانيال كريغ وجود لو اللي بدع، والرهيبة جينيفر جيسون لي. الدايركتور اوف فوتوغرافي كونراد هول، كان رود تو بريديشن آخر فيلم له هو الآخر قبل وفاته، وعطانا فيه سينما وصور بديعة استحق عليها جائزة الأوسكار الوحيدة للفيلم من أصل 6 ترشيحات. We are now part of Operation Desert Shield. Saddam Hussein's got 1 million Iraqi soldiers. They are tough. They will stop at nothing. If you're not too busy, move it. Then I
I tell you not to get lazy? Let's go. Put it on. Get it on. That is your sleeping bag, you moron. Come over to the dark side. وفي 2005 يعطينا تجربته الحربية الأولى جار هيد. يقول ماندز إنه الناس كانت متوقعة إن يعطيهم فيلم حربي ضخم على طريقة أوليفر ستون، بينما هدفه كان دراسة نفسية بمعالجة أقرب ما تكون للأفلام الأوروبية الفنية. وهذا فعلا اللي حصل. ماندز بنى الفيلم على كتاب سابق بنفس الاسم لجندي في المارينز، واستعرض لنا رحلته أثناء حرب الخليج ما بين صحراء السعودية والكويت. رحلة كانت منهكة مرهقة نفسيا لكن تعلم الكثير. بطولة جايك جالنهال وجيمي فوكس، ونجح بالقوة على شبابيك التذاكر وما ترشح لأي جوائز ضخمة. ونصيحة لو تبغى تشوف جار هيد لا تدخلوا على أساس إنه فيلم حربي ملحمي، ادخلوا على أساس إنه تجربة متزنة ودراسة نفسية مذهلة بصريا لجندي في انتظار الحرب. You've been to Paris? I've never really been anywhere. People are alive there, not like here. I'm going back the first chance I get. Frank Wheeler, I think you're the most interesting person I've ever met. ونيجي الريفولوشنري رود اللي جاب فيه ماندز ليوناردو دي كابريو وكيت وينسلت اللي كانت زوجة ماندز في هذاك الوقت، وحطهم في الخمسينات وصنع بينهم دراما رومانس زوجية مؤلمة مبكية. الفيلم يستعرض حياة الزوجين من يوم ما تقابلوا، صعود أحلامهم الوردية واندثارها مع واقعية الحياة وسوداويتها. ريفولوشنري رود زيه زي ماريج ستوري، يوريك كيف الزواج ممكن يكون فخ إنساني مرهق ومسؤولية ضخمة. نجح ماديا على شبابيك التذاكر وترشح ل3 جوائز أوسكار. Now I'm wondering what we're doing. Did you look at the itinerary? I stapled it to the inside of your jacket. Look at you! You're so fat! I'll always love you, even if you're enormous. Even if it takes you months to lose this weight. وفي 2009 Away We Go بطولة جون كريسينسكي ومايا رودولف. تقدر تسميه أخف فيلم لسام ماندز على مستوى الإنتاج والكتابة. كوميدي رومانس عن زوجين ينتظروا مولودهم الأول ويبدأوا ينتقلوا من مدينة لأخرى باحثين عن بيت يأويهم وجيران عاقلين. الفيلم مسلي مضحك لكنه أيضا ناضج في نفس الوقت ويحمل رسائل مهمة. ورغم أني شخصيا ما أحب تمثيل جون كريسينسكي إلا أنه ماندز استعمله صح في فيلم لطيف اللي رغم ميزانيته الصغيرة 17 مليون ما قدر يغطيها بالأرباح رغم تقدير النقاد. 007 reporting for duty. Where the hell have you been? Enjoying death. I only have one question. Why not stay dead? There's no shame in saying you've lost a step. وفي 2012 وبضغط من صديقه الممثل دانيال كريغ يوافق سام ماندز على انه يخرج فيلم جيمس بوند الثاني لكريغ والاول له سكاي فول. رغم تخوفه كون انها سلسلة تجارية معروفة وفيها قواعد معينة لازم يلعب تحتها عشان يطلع فيلم ناجح، الى انه بميزانية تزيد عن 200 مليون دولار واكثر من 120 يوم تصوير وممثلين زي دانيال كريغ، خافيير باردم وغيرهم ممثلين جيدين، قدر يعطينا فيلم جيمس بوندي ممتع بامتياز. القصة ما هي جديدة لكن السينماتوغرافي والصور مذهلة، الموسيقى المعهودة والأغاني الأصلية حقت الفيلم رائعة، أدت إنه سكاي فول يجيب أرباح تزيد عن $1 مليار ويترشح ل5 أوسكارز، يفوز منها ب2 ويؤدي إنه الاستوديو يتمسك في سام ماندز عشان جزء ثاني. Is this really what you want? Living in the shadows, hunting, being hunted, always alone. I don't stop to think about it. وفعلا في 2015 يرجع بفيلم جيمس بوند الآخر سبكتر اللي يحمل كل الإيجابيات الموجودة في سكاي فول، لكن الآن الفيلن جديد يلعب دوره كريستوف والتز بمشاهد أكشن خرافية وستانتس جديدة. نجح تجاريا رغم أنه ميزانيته كانت أكثر من سكاي فول بشوية، إلى أنه أرباحه جابت حوالي 800 وشوية مليون دولار. ورغم أنه كثير يشوفوا سكاي فول أفضل، إلى أنه بالنسبة لماندز هم الاثنين فيلم واحد طويل مدته 5 ساعات. الجدير بالذكر انه بعد ما سام ماندز ترك الفرانشايز سلم الراية للمخرج كاري فوكوناغا، نفس المخرج اللي عطانا مسلسل ترو ديتكتيف وفيلم بيستس اوف ا نيشن، وحيعطينا قصة لبوند جديدة نهاية هذا العام بعنوان No Time to Die، ومن التريلر يظهر انه مبشر. History isn't kind to men who play God.
قبل ما أكلمك عن آخر أفلام مانديز السينمائية، اسمح لي أذكرك بأنه مانديز رغم نجاحاته السينمائية المتلاحقة ما نسي بيته الأول المسرح، فأعاد إنتاج مسرحية الملك لير عام 2014 للناشونال ثيتر، وبعدها أعطانا ذا ليمان تريلوجي عام 2019، ويقول إنه دايما يحب ينتقل بين العالمين. عشان كذا حنلاحظ في فيلمه الأخير اللي حتكلم عنه بعد شوية كيف تجلى لنا المسرح اللي عايش جوته في أبهى صورة. You have a brother in the 2nd Battalion. Yes, sir. They're walking into a trap. Your orders are to deliver a message calling off tomorrow morning's attack. If you fail, it will be a massacre. مبني على قصة جده اللي شارك في الحرب العالمية الأولى 1917، يحكي قصة جنديين يسابقوا الزمن لإيصال رسالة لكتيبة ضخمة من الجنود على وشك أنهم يدخلوا فخ مميت. القصة بشكل عام عادية، بس المميز هنا هو أسلوب تصويرها الخرافي بمساعدة الدايركتور اوف فوتوغرافي روجر ديكنز. مانديز يعطينا قصة ساعتين وكأنها لقطة واحدة متصلة. من الآخر هذه تجربة سينمائية فريدة من نوعها، تستاهل شاشة كبيرة بأداءات رائعة من دين تشارلز تشابمان وجورج ماككي. حقق فيه مانديز ما يزيد عن 380 مليون دولار أرباح من 90 مليون ميزانية، وفاز ب3 أوسكارز على السينماتوغرافي والفيجوال إفكتس والساوند ميكسينج، واستحق 1917 إننا نصنفه ثالث أفضل فيلم في سنة 2019 بعد باراسايت وذا آيرشمان. عارف حقول كل شوي أقول لك باراسايت معلش. The only person, and I truly believe this, certainly with a big film, who has the whole film or some version of the whole film in his head is the director. And everyone is looking to you for that level of leadership, and you have to describe what it is that they need to do. ختاما يا صديقي، سام مانديز اليوم بعمر 55 عام و8 أفلام في السي في، ما زال يخرج ينتج للسينما والمسرح والتلفزيون. ما عندنا أخبار أكيدة عن مخرجه القادم، لكن باستعراضنا لمسيرته الفنية تأكدنا بأنه فنان حقيقي عشق الدراما وتمرس أساليب عرضها في القنوات المختلفة، وقدم في السينما 8 قطع استحقت التحليل والتقدير، وجعلت لجمجمته مكان بين الجماجم اللي نفتحها في المر. قل لي انت ايش فيلم سام مانديز المفضل عندك تحت في التعليقات، بالإضافة لاسم مخرجك المفضل اللي تبغانا نفتح جمجمته في الأسابيع القادمة. زر السبسكرايب حيسهل تواصلنا، واللايك لو أعجبك الفيديو، ودائما كون في المر. ايش ده؟ ايش اللي انا عملته ده؟